السلام عليكم. 600000 الإيلو 08 لو 8 دي لو 8 سي هاكا. هذا لو 8 سي وهذا لو 8 دي وهذو لي اير بليس 14 شوفوا فيهم. وهذاك اللي راه مليح هذا لو إيلو 11. هذاك لو 11 جي اللي راهي طالعه بلاكري هنايا سي لو 11 جي. وهذا منا كامل لو إيلو 11 لي اير بليس 9. هذاك الإيلو 11 هذيك كوتي تاع لا روت ناسيونال هذه. ومنا الإيلو 09 الاولى كامل ادروات لو 9 دي لو 9 او اف جي. ها لو إيلو 09 لا روت ناسيونال هاكا. دوك نزيد نخرج البالكون الاخر باش يبان شويه. بون راني هنايا في الباتيمون شغل سيربريز. ما رحتش غلط ايمن صحراوي مش عارف اذا غلط ولا درتها بالعاني. هنايا ولي باش نروح لو 8 ا تاعك رحت لو 8 بي طلعت النوفيام ايطاج هاكا. هذا لو 8 بي. هنا الدخله يتسمى راهي كيف ايمن صحراوي كي تشوف الويد بي تشوف الويد ا باش نتفاهموا ما تعينيش برك. هنايا الدخله بون هنا كاين كولوار. هذه باينه بلي كويزين. ما تقوليش كيفاه تعرف بلي كويزين نقول لك عليها بويس كاين هنا لو تويو. هنا راح يديروا البوطاجي هاكا. هنا كاين فونيتر. هنا كاين لو بالكون. هذا لو 8 بي اللي عنده في ال 8 بي اير بليس 9 هاكا. هذا لو بلاكار. هنا بور مون ستان دي بارا باسكو شغل لي بتيت شومبر صغيره. كاين منا لو صالون. هاني رايح لو صالون ها هو. هذا هو لو صالون تاع لو 8 بي. بون دخلنا لا كويزين وهذه سيرمون اف 4. راك تشوفوا فين فاصاد. هنا كاينين فاصاد مقابله لا روت ناسيونال باش نكونوا متفاهمين. بون نخرج من لا كويزين ومن الصالون كاين كولوار كومان ال. هنا كاين فيد تاع الشوفاج ولا سيرمون. هنا كاين دوش. هذا دوش هم جابوا له الدوزان تاعو هم هنا. بون كاين حاشاكم تواليت. كاين هنا اي شومبر ها هي. هذه ماشي شومبر يتسمى من بعد هنا يغلقوها. يتسمى باش ندخل منها يتسمى نروح منها من بعد يغلقوها. علاه يغلقوها؟ راك تشوفوا هذا الفيد هذا باش هما عندهم خدمه يخدموا ديريكت. وهنا كاين دوزيام شومبر هاكا. هذه دوزيام شومبر. وهنايا كاين كاتريام شومبر. هذه تسمى اف 4 باش نتفاهموا. على قلت لكم شغل كاين دو فاصاد يتسمى شغل راكم تطلوا منا كوتي مونتان اللي عنده اف 4 ها كوتي مونتان. وهذا اف 3 هذو اللي اف 3 يتسمى عندهم كوتي منا وكوتي تاع لا مونتان. اللي عنده اف 3 عنده الكوتي تاع منا شغل هكا يقابل لو 8 ا واللي منا كوتي تاع لا مونتان يروح من اللي كاين في الصالون كاين ان بالكون. واللي اون فاس منا هذا الايلو 7. هذا كامل الايلو 7 راكم تشوفوا فيه وراه. هذا اللي اون فاس ليكم. وهنايا راح يديروا شغل ميزون جون هنا في الطحطاحه هذه. وهذه اير بليس 14 متفاهمين. نعاود نخرج هنايا اي من نشوف واحد لا سيربريز راح نوريها لك. راك تشوف هنا لي اون فاس. شوف راني في النوفيام ايطاج. راك تشوف راهي مفتوحه. علاه؟ باش يروحوا ديريكت الويت ا تاعك. تقبل بيا نروح من ناحيه الويت ا في النوفيام ايطاج. ما غوفتكش. شوف ها راك تشوف. اسمح لي هذه هي الويت ا ومازالوا ما داروا والو. ها يعني زومي ما كاين والو الداخل لا دار دو سول لا والو. يتسمى واش راك تشوف الويت بي راك تشوف الويت ا. واش اليوم سابغينهم من برا برك باش يقول لك الناس يقلب تكمل. تفاهمين؟ هذه هي. بون نعاود نخرج منه من الاف 4. راني خارج تاع لو 8 بي منا هاي لول منا اون فاصليها لو اف 3 تاع لو 8 بي.
هنا راهم يخدموا. بون كي ندخل هاي الدخله، هنا الباب نورمالمون، ها هو الكولوار كاين كومون ال، هنا كاين صالون، ها هو الصالون، نشوفوا الصالون كاين ان بالكون، ها هو لو بالكون باش تشوفوا كاين سي الفاساد، ها هو مقابله لا مونطان، اللي عنده اف 3 راهي مقابله لا مونطان هكا، ومقابله 02 مقابله، ها هو الايرو 02 ومقابله 07 كيما 7 ام و 7 ام، ها هي لو 7 ام باتيمون اونغل و 7 ام راهي اون فاس، وكيما الا والبي وكامل تاع السات شوفوا كيفاش راهي كاركاس هكا. كي نخرجوا من الصالون على بالي كلام مقلق باش يشوف الاف 3 تاع لو 8 بي، نخرجوا من الصالون نورمالمون قبلتنا لا كويزين، هاي باسكو على غدوه من الغدوه يجيكم ضيف يبقى شايفكم داخلين خارجين لا كويزين واش راكم مطيبين له، كيما هنايا باغ اكزومبل. بون كان هنايا بلاكار سيرمون راح يديروه كوليسون هنايا، وهنايا لا كويزين عاود ديما كاين لو تيب هذا تاع التوي وهذا تاع هنا سيرمون تاع بوطاجي. لا دوزيام فاصا تاع لو 8 بي تاع الاف 3 راكم تشوفوا فيها، ها هي دوزيام فاصاد مقابله ديريكت لو 8 ا، مقابله كوتي است منين تغرب الشمس، كوتي ويست من جهه بليده. بون نخرجوا كولوار كومون ال، كان هنا اون شومبر، ها هي كاين توجور ثاني طاقه، هذه الطاقه مقابله والو مليحه، شغل الفازيناج هنا لو بيزاج وكلش مليح. هنا راح يديروا ميزون جون وكامل، مازال ما بان عليها حتى خبر. هنا طريق ومن طريق، وهذه هنايا الار بليس 14. نخرجوا يتسمى لا دوزيام شومبر، دوكا نروحوا لا تخوازيام شومبر سي لا ديرنيير. هنايا شغل سال دو بان، ها هي، وهنا حاشاكم تواليت امي الله يعاونك كيفاش نقولها. بون وهذه لا تروزي 69 في 3، وهذا الشينوي راه يلبس يعطيه الصحة، ماشي راه يلبس راه يدير في لوندوي. جود جوب، جود لاك. هنا خارجين وهذه هي ما كان والو. بون وكاين اللي راهم يخدموا شغل هادو جابوهم باش هذا كامل لوندوي باش يخدموا الدار دو سول، وهذه تاع لاسونسور هم واجدينها باش يركبوها. هنا كوتي غوش ومن كوتي دروات، هاي كوتي تاع لاسونسور راهم يوجدوا فيها باش يريكليوها. هاي راكم تشوفوا شو هذه كامل تاع لاسونسور. بون والهبطه كي نهبطوا شغل نورمال، كاين حاشاكم ثاني باش تقيسوا لي زوردير لي ديشي ومنهم خادمينها، يهبطوا ديريكت لاكاف، ومن لاكاف في الصندوق وتخرجوا لبرا. هذه هي، وراهم يخدموا تحتهم يخدموا في الدار دو سول، هم مقلعوا من تحت وراهم طالعين هكا. على راني مخلي الفيديو مفتوحه باش يتم باش نوريكم بلي راهم يخدموا في الدار دو سول، باش يتم ما تقولوش وين تا يبداو منا، يتم راهم بداو ماشي وين تا. بون درك راني في الساتيام، راني هابط، نزيد نضرب طلع هنايا نشوف اسكو بداو منا في الساتيام ولا، باش نشوفكم راهي حابسه مازال ما كاين والو. و انترديكسيون دونطري ولا بس باش دخلت. شو لو ريسك راني هاي الدار دو سول راكم تشوفوا فيها راهي في السانكيام. ها نطلعوها كامل ومن هنا يخدموا فيها، هنا راح يقلعوا. هنايا راهم يخدموا في الدار دو سول، راني في السانكيام ايطاج امي. هاي باش تامنوا، راهم يخدموا في الدار دو سول. مازال درك راهي الخمسه راهم يخدموا امي. دار دو سول هذا لو 8 بي، هاي صال دو بان، اون ميم طون راهم يركبوا اون ميم طون يخدموا. جود لاك هكا. هذه هي، واللي عنده في الكوتي الدروات
عنده لا فاصاد كما نقولوا مجاري مليح، كوتي است، واللي عنده كوتي الاخر عنده كوتي الدروات. راهم يخدموا هذه ابارتمون الاولى وهذه الزوجه. ها في 5 امي راهم يخدموا. ها شنوي هذا هي. ها هلو امي. ها راهم في 5 ايطاج، ما بقاش قد اللي فات. كان جور تكون واجده هذه، ميم با كاع 10 ايام تكون واجده. كي راهم في الدار دو سول راهم جايبينها ديجا. ها راك تشوف راهم في 5 ايطاج. ها نيميرو 5. السلام عليكم.